بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. إخواني الطلبة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم عندنا درس، وفي الدرس هذا راح نشوفوا مثال بعد على قانون كولوم. عندنا تمرين من الكتاب المدرسي تاعكم رقم 14 صفحة 254، واش يقول؟ نثبت ثلاث شحن على رؤوس مثلث قائم ومتساوي الساقين. لاحظ الشكل، عندنا مثلث قائم ومتساوي الساقين. احسب ومثل القوة الكهربائية التي تتأثر بها كولوم بي، يعني نقطة بي. المعطيات عندنا كولوم A تساوي كولوم بي تساوي كولوم سي تساوي 6 ميكرو كولوم، وعندنا الأضلاع القائمة عطاهمنا رمزنا بالرمز A، طول تاعهم 10 سنتيمتر. حنا قبل ما نديرو هذا التمرين هذا راح نديرو تذكير بالدرس، واش قلنا على الكولوم؟ قلنا كون نحطو شحنتين، مثلا عندنا نقطتين A و B، تبعد أو تفصل بينهما مسافة ولتكن مسافة D. إذا نشحن A بشحنة كولوم A و B بشحنة كولوم B، فحتما أنه سوف تنشأ بينهما قوة تجاذب أو تنافر. واضح؟ حسب عكس قانون الجذب. قانون الجذب العام تاع نيوتن يقول تنشأ بينهم قوة تجاذب، لكن في قانون كولوم على حساب الشحن تاع A و B. إذا كانوا من نفس الشحنة كما قد علمتم راح يصنع بينهم قوة تنافر، أما إذا كان لهما شحنتان مختلفتان سوف تكون بينهما قوة ماذا؟ قوة تجاذب. إذا حسب قانون كولوم، إذا القوة التي تنشأ بيناتهم هي F A على B تساوي حسب القانون الثالث نيوتن، حسب مبدأ الأفعال المتبادلة، القوتان راح يكونوا متساويتان في الشدة، متعاكستان في اتجاه. إذا F A على B تساوي F B على A. وش تساوي حسب ثابت قانون كولوم؟ هو K اللي هو ثابت كولوم في القيمة المطلقة لكولوم A جذر القيمة المطلقة لكولوم B على ماذا؟ على الدي مربع، حيث الدي هي المسافة الفاصلة بين A و B. وك اللي هو ثابت كولوم وش يساوي؟ هو مقدار ثابت يساوي 9 في 10 قوة 9، وش الوحدة تاعو؟ نيوتن في المتر المربع على الكولوم مربع. جميل؟ هذا هو القانون تاع كولوم في الحالة العامة. واضح ولا؟ بون، كنا نبدا نطبق هنا المثال هذا. واش عندنا في الشكل تاعنا؟ هو طبع لي القوة، تمثيل وحساب القوة التي تتأثر بها كولوم بي. هنا لاحظ عزيزي ترى باللي كولوم بي تتأثر بقوتين، بالقوة الآتية من كولوم A وكولوم B، والقوة بين كولوم B وكولوم C. تسمى هنا عند كولوم C كولوم B راح تكون هناك قوتان تتأثر بقوتان، واحدة جهة من A واحدة جهة من C. بون، هنا كيما نجي نقرا المعطيات، الشحن مش بها 6 ميكرو كولوم، يعني الشحن مش بها كلا من كولوم A وكولوم B لهما نفس الإشارة. تسمى هذه موجبة وهذه موجبة وهذه موجبة. صعبة. حنا واش راح ندير؟ راح نحسبوا صح القوة بين كولوم B وكولوم A، ونحسبوا ثم القوة بين كولوم B وكولوم C. راح نستنتجوها باسكو هي نفسها، مادام عندهم نفس الشحنة وعندهم نفس البعد، تسمى راح يخضعوا على نفس إلى ماذا؟ هي نفس القوة. واضح ولا؟ بون، نحسبوا أولا واش نديرو؟ إذا نحسبوا القوة اللي يتأثر بها بين A و B. إذا B على A اللي هي نفسها ماذا؟ F. ندير العيار والشعاع هكا على باسكو القوة كما قد علمتم راهي مقدار شعاع A على B. واش تساوي؟ تساوي K في القيمة المطلقة لكولوم A في القيمة المطلقة لكولوم B على A مربع. على المسافة D ما بيناتهم واش هي؟ هي A. لا ديستونس بين المسافة بين A و B و A و C نفسها A. بون، إذا واش تساوي؟ نبدا نعوض. هي 9 في 10 قوة 9. هنا راح نحي القيمة المطلقة بيسك الشحنة موجبة، وميم طون عندهم نفس الشحنة تسمى ترجع كولوم A في كولوم B. واش ترجع؟ راح ترجع ماذا؟ راح ترجع عبارة عن كولوم A ماذا؟ مربع على باسكو كولوم B تساوي كولوم A. إذا التعليل كولوم A يساوي ماذا؟ يساوي كولوم B على A مربع لتبسيط حسابات فقط. إذا وتساوي 9 في 10 قوة 9. أنا نسحقوا الآلة حاسبة من بعد. كولوم A القيمة تاعها قداش؟ هي 6 ميكرو كولوم. لازم نحولوها إلى الكولوم. هنا كما قد علمتم باللي 1 ميكرو كولوم هو 10 قوة ناقص 6 ماذا؟ كولوم. تمام. إذا راح نحولوا إلى الميكرو كولوم، ميكرو كولوم إلى الكولوم. إذا هنا نكون مربع، هذا مربع راح
فرد تربيع. كيلو هي واش هي؟ قلنا 6 ميكرو كولوم، تسمى عباره عن 6 في 10 قوه ناقص 6 على هي قداش عندنا؟ هي 10 سنتيمتر. 10 سنتيمتر 10 كنقسموا على 100. لاحظ 10 قسمه 100 تعطينا 1 على 10 هي 10 قوه ناقص 10 قوه ناقص 1. 10 قوه ناقص 1. 10 قوه ناقص 1 كي تطلع فوق ترجع؟ ترجع 10 قوه زائد 1 مع 10 قوه ناقص 6 واش تعطينا؟ إذا تعطينا أمور تاع حسابات فقط. 9 في 10 قوه زائد 9 في 6 نصف مربع. هنا واش ترجع لنا؟ ترجع مع 10 قوه ناقص 5. فهمتي؟ لأنه 10 قوه ناقص 6 مع 10 قوه زائد 1 كي تطلع ترجع 10 قوه ناقص 5. راح نوزع الأس واش تعطينا؟ ترجع لنا 9 في 10 قوه زائد 9. 6 مربع هي 36 و10 قوه ناقص 5 مربع هي ترجع 10 قوه ناقص 10. علاش؟ لأن القوه مرفوعه إلى قوه تضرب 5 في 2 10. واش تعطينا؟ تعطينا 9 في 36 في 10 قوه ناقص 1. في 10 قوه ناقص 1 واش؟ الوحده واش هي؟ نيوتن. واش ترجع لنا النتيجه الأخير؟ هنا نستعمل تلاحظوا بلي نحن ما نستعملش خلاص آلة حاسبة. ما نستعملوش أصلا آلة حاسبة. هذه هي الطريقة المثالية في ماذا؟ في تبسيط الحساب. إذا تعطينا 9 قوة اف واش ترجع لنا؟ تساوي 9 في 36 في 10 قوة ناقص 1 معناتها ترجع لنا 9 في 3.6. واش هي؟ نيوتن. نديرو العملية هذه 36 في 9 9 في 6 54 9 في 3 27 29. إذا تعطينا 29 تساوي 29.4 نيوتن. لأن هذه القوة ناشئة بين بي وهي بيناتنا برك هي قوة ماذا؟ قوة تنافر. ماذا؟ قوة تنافر. إذا واش راح نقولو هنا؟ هنا استنتاج ماناش نقولو حساب. استنتاج القوة الناشئة وهي قوة حسب الافعال المتبادله. قوه اف بي على هي نفسها اف عفوا اف بي على سي هي نفسها اف سي على بي. القوه الناشئه بين بي وماذا والسي هي اف سي على بي هي تساوي اف ماذا بي على السي. واش تساوي كذلك؟ هي نفسها تساوي ماذا؟ تساوي اف ماذا ا على بي وتساوي اف بي على حسب مبدا الافعال المتبادله. واش تساوي؟ تساوي حتى هي 29.4 نيوتن. علاش؟ لانه كاينش نطبق القانون ما بين بي وبين سي. بين بي وسي عندهم نفس الشهر وعندهم نفس البعد. تسمى راح تطبق نفس القانون. واضح ولا؟ ما كاينش فرق. تسمى تخرج لنا باللي لهذا قلت انا استنتاج. راح تخرج لنا باللي القوه اف سي على بي نفس القوه اف بي على تساوي 49.4 نيوتن. بون درك هنا كيف راح ندير التمثيل تاع قيمه. التمثيل تاع قيمه اللي هو مهم جدا. مهم جدا التلميذ لازم يركز فيه. درك هنا نعاود نرسم الشكل. الرسم تاعي يجي بالشكل هذا. تبع مليح. التمرين هذا ورد في اختبار. هذه كيلو بي وهذه كيلو ا وهذه كيلو سي. بون بين ا وبين بي كاينه قوه طارده بينهم. علاه؟ لأنهم لهما نفس الشغل. إذا واش راح ندير؟ كون نختار السول المنصب المناسب راح ندير كل 1 سنتيمتر في التمثيل. ومن أحسن التمثيل نديرو السول المنصب نديرو كل 1 سنتيمتر يقابلوا القوة هذه مع 29.4 نيوتن باش يخرج لنا هذا 1 سنتيمتر. فهمين؟ إذا هذه واش هي؟ كيلو بي. إذا القوة هذه واش اسمها؟ اسمها اف ماذا؟ ا على بي. حذري تكتب اف بي على ا. حذري هذه راهي خلطتها ا تسمى اف على ا. لكن هذه هي اف ماذا؟ بي على ا. واضح؟ إذا هذه القوة الأولى الناشئة بين بي وبين ا. نرجع لنفس النقطة كيلو بي. كاينة قوة ناشئة بينها وبين سي. واش هي؟ قوة طارده. علاش؟ بيسك هذا موجب وهذا موجب تسمى كاينة قوة كذلك تنافر 1 سنتيمتر حتى هي قلنا بلي هي 29.7 نيوتن. بصح واش اسمها؟ اسمها اف ماذا؟ ا او بي على سي. اسمها اف بي حذر على سي بيسك ناشئة من بي. كيف انا حتى نشق قوة كذلك حتى هي 1 سنتيمتر. واش اسمها؟ اسمها اف ماذا؟
سي على اف سي على بي. واضح؟ لكن السؤال هنا واش قال لنا؟ احسب مثل القوة الكهربائية التي تتأثر بها كيلون بي. إذا القوة النقطة كيلون بي تتأثر بقوتين، قوة الشعاع هذا والشعاع هذا في نفس الوقت. جميل. واضح ولا شنو؟ إذا واش راح نديرو؟ راح نديرو محصلة القوى. واش نديرو؟ محصلة القوى. تسمى هنا لاحظوا مليح كون نكبر الرسم هذه كيلون بي. نكبروا شوية الرسم باش نفهموا مليح. مهم جدا أني نفهم محصلة القوى، لأن القوة أو النقطة كيلون بي تتأثر بقوتين، فلا بد من ندير محصلة هذه القوتين. هذه النقطة كيلون بي إذا تأثر بالقوة الأولى هي هذه، والقوة الثانية هذه، وهنا راح تكون بيناتهم كذلك قوة اف على بي، وهنا اف سي على بي. إذا واش نديرو هنا؟ راح نديرو محصلة الجمع الشعاعي. واش نديرو؟ من نهاية الشعاع الأول نص الشعاع يساوي ويوازي الشعاع الثاني، ومن نهاية الشعاع الثاني نص الشعاع يساوي ويوازي الشعاع الأول. إذا هذه هي القوة المحصلة، الشعاع المحصل. واضح؟ هو اف كبيرة، منصوب بالرمز اف كبيرة. إذا السؤال المطروح واش يساوي؟ اف كبيرة بدلالة اف على بي واف سي على بي. راح نطبق نظرية بيثاغورس. واش يقول نظرية بيثاغورس؟ يقول لك مربع يوجد اف مربع يساوي نرمز مثلا القوة هذه اف واحد وهذه اف اثنين لتسهيل الرموز فقط. اف كبيرة اف ماجيسكيل، نعم اف ماجيسكيل تساوي اف واحد مربع زائد اف اثنين مربع حسب نظرية بيثاغورس. واضح؟ ومنه اف كبيرة واش تساوي جذر اف واحد مربع زائد اف اثنين مربع. لكن اف واحد تساوي اف اثنين، القوتين متساويتين. تسمى واش ترجع لي؟ اف واحد زائد اف واحد ترجع لي باف كبيرة تساوي، هذه داخل الحسابات فقط في تسهيل الحسابات، تساوي اثنين اف واحد مربع. اف واحد مربع تخرج من الجذر واثنين تخرج من الجذر تعطيني جذر اثنين اف واحد. بالتعويض جذر اثنين هي 1.40 نضربها في القيمة قداش؟ 29 فاصل ماذا؟ فاصل 4. نلقاو النتيجة قداش؟ النتيجة قداش بواش؟ القيمة قداش؟ بنيوتن. 29.4 في 1.40 بنيوتن. نحتاج الآلة حاسبة. لا إله إلا الله. مش مشكل التلميذ يضرب 1.40 في 29.4 القيمة اللي هي قيمة اف وتمثيل الرسم تاعها يجي بالطريقة هذه. إذا الشعاع كان محصل راح يكون بالطريقة هذه. إذا نجمو نمحيو هذا يعتبر هذا قوة اف كبيرة. هذا هو الشعاع المحصل يتخضع على شكون؟ يتخضع النقطة هذه. فهمت؟ واضح مش واضح؟ قوة ننتج أو نمثل قوة عن طريق شعاع، ولقيمتها نرمز القوة بأف شعاع في التمثيل، وأما للقيمة نرمزها بالرمز اف دون شعاع، أو اللي نكتبوا بالطريقة هذه اف على شكل عيار مش مشكل. فهمت؟ كي نجي نعوض بنيوتن ما نديرش الشعاع. واضح ولا مش واضح؟ ندير اف تساوي فقط. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام المرسلين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.